تونس وسامي الطرابلسي، بالله عليكم عايز اسمع النهارده خبر اقالته، خبر استقالته، خبر سفره، خبر اختفائه. سامي الطرابلسي مع منتخب تونس جاب لنا الضغط والسكر. بالله عليكم شوفوا مدرب عالمي. بالله عليكم منتخب تونس ما يروح كاس العالم بالمنظر ده. بالله عليكم لو بتحبوا كرة القدم التونسية، لو بتحبوا الجمهور التونسي، لو انتوا اصلا عايشين في البلد ده، هاتوا مدرب محترم يمسك منتخب تونس قبل كاس العالم. لو رايحين كاس العالم بالمدرب ده ما تحطوش اي امل، لا تسافروا ولا تسفروا جمهور ولا تعملوا اي حاجه. منتخب تونس مع سامي الطرابلسي مش هيوصل لشيء. ابوس ايديكم مدرب عالمي لمنتخب تونس، كفايه اللي انتوا بتعملوه ده. مالي بتأكد العقدة على تونس اللي سامي الطرابلسي يشيل الليلة كلها لوحده. بتلاعب فرقة ناقصة لاعب من أول ربع ساعة ومفيش حلول في الملعب، ومفيش غير حمى بعل الوحيد اللي بيلعب كورة، ويا ريته بيلعبها عدل، ده كورة عدلة و10 بيستعرض. خلي المستوري في الملعب لحد الدقيقة 70 وفراش شواط بره الملعب ونزل كسفك وجاب جون، وكان هو أخطر واحد في الفرقة. حتى بعد تعادل مالي في آخر الثواني فضل البرود عند الطرابلسي وما حاولش إن هو يعمل أي فكرة في الملعب. بصراحة خروج تونس كان بسبب ظلم كتير حصل. يعني علي معلول قدم بطولة قوية جدا في البطولة العربية، ومع ذلك ما لعبش اصلا حتى كباك ولا لعب كجناح وتستغل الاوفرات بتاعته. وللاسف نهاية جيل لتونس فشل في كل حاجة وما كانش ينفع ان حد يتعشم فيه. الطقس والمناخ والرطوبة المرة هذه معناتها في مناخ قريب المناخات نتاعنا، كذلك على مستوى الملاعب والبنية التحتية حاجة معناتها. مسيو طرابلسي، اول البطولة هنيتنا، قلت لنا مناخ المغرب قريب للمناخ متاع تونس، يعني ما عندكش مشكلة في المناخ. يعني كيف اليوم خرجت من الكيس، المشكلة مش من المناخ. باهي نحاول نعاونك، نلقاو مع بعضنا حاجات نجم تقولهم غدوة في الآلاء. فلوس ما نصورش، ما فماش فلوس. دعم قد اليوم في الاستاد 60,000 اليوم يجيو في الاستاد. دونك عنا الرطوبة بقى ما نجموش نحكيو عليها خاطر قلتها في الفيديو القديم. والفلوس ما نتصورش، عندكم باس دعم. لوتيل عندكم مساجور الجواري جاهم مساجور ولا صابون اخضر؟ فما صابون، ما فماش صابون اخضر. اسباب نجم تقيدها، دونك ما فماش صابون اخضر في اللوتيل. باش نقول لك حجام فرجيني ساسي، ما فماش حجام في اللوتيل. صحيح ايام راحه عندكم نهارين، وي صحيح نهارين راحه شويه، هاك توش تروح لتونس ترتاح على قاعده. صحيح فماش اسباب اخرى. تشات اكتبونا في التعليقات ارقاولوا اسباب اخرى باش يحكيها لنا غدوه. صحيح الكرة عكستنا ومعاك وحظ ومالي محظوظة، لكن انت اليوم ما كورتش. لكن انت اليوم بالاداء هذا والله لا عندك وين توصلوا في البطولة. الكل الاداء كان سيء، ما كانش فما اداء للمنتخب. واليوم استبشرنا، شفنا شوط اول جيد، شفنا جرينتا، شفنا لعب. لكن يا رسول الله ما تنجمش تسجل هدف في الشوط الاول وحتى في المباراة. تي هذم ياكلوا اربعة اليوم، تي مالي هذم رجعوا للدفاع، خرجوا من اللعبة من الورقة الحمراء. انت تهاجم، تنجمش توصل حتى للجول باش تسجل، تجيك 50,000 فرصة. العابدي اليوم خارج المباراة وزاد ضيع بينالتي. مرياح اللي دخل قلنا باش يعاون يرتكب فاول، يمس كورة باليد بالطريقة هذيك يا رجل في الدقائق الأخيرة. دحمان ولا كورة يا رسول الله، تشد كورة على الأقل يا أخويا، فرحنا شيء. حتى ركلة الجزاء تحت يديك، تشد كورة خرجها. بالله يفسر لي تغيير هذا ما فهمتوش في الماتش. انت تخرج حنا بعل وتدخل بالرمضان، هذه ما فهمتهاش، نحبك تفسرها لي. حنا بعل ماهوش مضروب، حنا بعل يجري ومازال يجري، حنا بعل افضل لاعب شاد لك اللعبة. شنو هالتغيير؟ ورمضان دخل ما عمل شيء وزاد ضيع بينالتي، زاد خربها. توا المدرب لازم يتغير، هذا واضح جدا، خاطر ما شفناش لا تكتيك. اليوم مدرب مالي بنقص عددي يتفوق عليك، ياكلك تكتيكيا. جمهور مضحي وناس مضحية وناس تعب، وتعملوا ماتش كيما هذا وتلعبوا ماتش كيما هذا، والله حرام عليكم. يا جدعان اللي حصل مع منتخب تونس ده أسوأ سيناريو ممكن تشوفه في تاريخ كرة القدم. حقيقي بشفق على مشجعين منتخب تونس أكتر من اللعيبة، عشان اللي عاشوه النهارده سيناريو لا أتمناه لألد أعدائي. حقيقي بشفق على الراجل ده كمان، كابتن عصام الشوالي النهارده الدقيقة 88 بيقول منتخب تونس رسميا صعدت خلاص إلى ربع النهائي.
بس اللي حصل ده سيناريو عجيب. منتخب تونس بيلعب قدام مالي النهارده، يعني مطرود منهم لاعب، وبيلعبوا قدام 10 لعيبه من الدقيقه حاجه و20. بيلعبوا قدام 10 لعيبه من الدقيقه حاجه و20. سجلوا جول في اخر الماتش خالص في الدقيقه 88 وكانوا متقدمين 1-0 على مالي لحد ما جت ضربه جزاء في الدقيقه 93. يعني كان فاضل دقيقه والماتش يخلص، وللاسف مالي سجلت. دخلوا اكسترا تايم 30 دقيقه بيلعبوا قدام 10 لعيبه وبرضه ما عرفوش يسجلوا قدامهم. لعبوا ضربات جزاء، منتخب مالي ضيع كورتين وهم ضيعوا 3. يعني كان قدامهم فرصه واثنين وثلاثه ان هم يصعدوا ويتاهلوا، وكان جايه لهم، بس للاسف ضيعوها منهم بطريقه عبثيه. انا مش عارف اقول ايه، بس ده استهتار وقمه في الاستهتار من لعيبه تونس ومدرب تونس على اللي حصل. انت جات لك فرصه كذا مره انك هتصعد، خلاص تضيع الصعود بالسهوله دي. الموضوع الصراحه غريب، ويعني هارد لك تونس، ويعني كنا نتمنى ان انتوا تكونوا موجودين تكملوا معانا في البطوله، وهارد لك. ليه منتخب تونس الماتش اتعرب منه قوي كده وراحوا ضربات جزاء؟ ايجابيات منتخب تونس في الماتش ده هم حاجتين. اول حاجه منتخب تونس بدا الماتش ضاغط، عنده روح، هيبين ان هو عايز يكسب. الحاجه الثانيه معظم التدخلات البدنيه مع لعيبه منتخب مالي كان منتخب تونس بيكسبها زائد الكره الثانيه، وده عكس اللي حصل مع ماتش المغرب. نيجي للسلبيات، منتخب تونس ما عرفش يستغل الطرد باي حاجه، بالعكس الطرد جه في مصلحه مالي اكتر. الحاجه الثانيه لعيبه منتخب تونس بعيده جدا عن منطقه الجزاء، مفيش لعيبه كتير بتشوط، مفيش غير فرصه واحده تقريبا او فرصتين لمنتخب تونس طول الماتش كله. بعد ما شوط نزل من على الدكه حازم مستوري اثبت ان هو ما كانش ينفع يلعب الاربع ماتشات اللي فاتوا اصلا. السلبيه دي كانت عند المدرب حنا بعلي، يا معلم ما يطلعش من الملعب. حنا بعلي افضل من بن رمضان بكتير. نيجي للباكات، اذا كان فاليري ولا علي العبد الاثنين مش عارفين يعملوا عرضيه صح من اول الماتش، وانا اللي كنت بقول محمد هاني مفيش اسوأ منه، لا ده طلع فيه اسوأ. ومنتخب تونس طول ال 120 دقيقه مفيش حد هاين عليه يشوط كوره من بره منطقه الجزاء، اللعيب اللي شاط في الاخر كان ياسين مريح المدافع. الحاجه الاخيره منتخب تونس ما كانش محضر خالص ضربات الجزاء، ولا اللعيبه ولا الحارس. الناحيه الثانيه منتخب مالي كان محضر بشكل كويس، وحارس مالي صد 3 كور. يعني انا ركزت بصراحه في ماتش برشلونه وما خدتش بالي ان تونس خسرت اصلا. انا كنت متابع الماتش كنتيجه، فانا اخر حاجه انا شفتها ان تونس جابت جون في الدقيقه تقريبا 106، فقلت بس يا عم خلاص يعني اكيد تونس صعدت. فجاي دكتور ببص لقيت تونس خسرت في ركلات الترجيح 3-2. انا اسف والله على اللي هيطلع مني، بس تونس ما كانتش تستاهل انها تكسب. انا ما اتفرجتش على الماتش، بس منتخب مالي بيلعبكم من الدقيقه 26 ب10 لعيبه ومش عارفين تكسبوهم. تونس لو كانت كسبت وراحت جابلت السنغال على الوضع ده، السنغال كانت روجتهم. انا كنت اتمنى ان تونس تكسب مالي وبعد كده تكسب السنغال واحنا نكسب ان شاء الله ونقابلهم في نص النهائي، لان انا بصراحه مش حابب ان منتخب مصر يقابل المنتخب السنغال خالص. فان شاء الله منتخب مالي يكسب السنغال واحنا نكسب مالي، وان شاء الله كده نكون جبنا لكم حقكم. الاحلام بسيطه وملمومه، احلم يا عم، احنا كده كده بالليل. مش عارفين تمسكوا نفسكم 6 دقايق. لعيبه منتخب تونس يعني الواحد مش عارف يمسك نفسه 6 دقايق. 6 دقايق يا مسلمين، 6 دقايق بس لحد ما نعدي المرحله الصعبه خلاص. يعني حبك ضربه الجزاء، وضربه جزاء ايه ما فيهاش كلام، يعني اللي هو ما فيهاش ان احنا نجادل نقول مثلا الحكم غلط عمل ايه. ضربه جزاء، ضربه جزاء، خش يا معلم حط الكره في الشبكه، الدحمان نويت اصد بس ما تجيش 1-1. نلعب بقى اشواط اضافيه. هل خلق الخطوره في الاشواط الاضافيه كان بنفس القوه اللي انت متخيلها؟ لا، كان موجود بس كان بدرجه اقل. انا حسيت ان لما منتخب مالي سجل التعادل، منتخب تونس هو امن ان هو مش هيتاهل للدور الثاني. يعني هو خلاص، هو لعيبه منتخب تونس من جواها بعد ما منتخب مالي سجل الهدف قال لك لا خلاص احنا مش هنكمل في البطوله يا معلم، احنا خلاص خارجين من دور ال16 مش هنكمل. تحس ان الاحباط تسلل للعيبه بدري لحد ما وصلنا للمرحله اللي كان عايزها المنتخب المالي، وهي مرحله ان احنا نلعب ضربات جزاء. في ضربات الجزاء اتضح ان منتخب مالي عنده كوره. تخيل يعني انت على مدار مش عايز اقول لك على مدار ال90 دقيقه او ال120 دقيقه، هو حتى على مدار دور المجموعات منتخب مالي ما بيلعبش بالليفر اللي انت متخيله مقارنه بالاسامي. وقصاد تونس في الماتش ده هو ما لعبش بالليفر اللي انت متخيله مقارنه بالاسامي، بس في ضربات الجزاء فريق كان محضر وفريق كان في غيبوبه. يعني اللي كان واضح في ضربات الجزاء قدامي، برغم ان منتخب مالي ضيع ضربات جزاء، بس تحس ان التحضير عند منتخب مالي في ضربات الجزاء احسن من التحضير اللي موجود عند منتخب تونس الناحيه الثانيه. او اللعيبه ما كانتش عامله حسابها ان الماتش، او مش اللعيبه، او بصراحه هو الجهاز الفني، ما اقدرش اقول اللعيبه، الجهاز الفني ما كانش عامل حسابه ان الماتش ممكن يوصل لمرحله ان احنا نلعب ضربات جزاء. فالتحضير ليها كان سيء جدا، لدرجه ان منتخب مالي اللي بدأ بيضيع كسب. هل فعلا منتخب مالي استعان بالساحر اللي دفعوا له 3 مليون فرنك عشان يوصل لدور ربع النهائي ويكسب تونس؟ فيديو منتشر من الصبح قبل مباراه مالي وتونس وكلمتك عنه قبل المباراه، قلت لك ان الفيديو نازل بالخبر اللي بيقول ان بعض العناصر في المنتخب المالي ساحر ومشعوذ كبير جدا في مالي ودفعوا له فلوس لبدء اعمال السحر من اجل ضمان فوز مالي ضد تونس. السيناريو اللي خلصت بيه المباراه خلى الناس تقول لك ان مالي كسبت تونس بالسحر فعلا، ده لان مثلا تونس تقدمت في الدقيقه 88 وخلاص هنكسب، فمالي سجلت هدف التعادل في الدقيقه 96. منهم كمان ان تونس كانت متفوقه ومتقدمه في ضربات الترجيح. نيجي
الحارس ده يصد ضربتين ترجيح، واحده من بن رمضان صدها بايده وقامت خبطه في رجله بدل ما تخش المرمى وطلعت بره. خليني اقول لك كمان ان منتخب مالي لعب 4 مباريات في كاس افريقيا لحد دلوقتي ما كسبش في ولا مباراه، قعد من دور المجموعات ب3 تعادلات، والنهارده بيتعادل ضد تونس وبيصعد بضربات الترجيح. منتخب في ربع النهائي في بطوله قاريه كبيره زي دي ما يكسبش ولا ماتش. لكن عشان نكون منصفين ومحقين، منتخب مالي كان مطرود منه واحد، منتخب تونس ما كانش افضل منه فنيا. زي ما بدات الفيديو اللي قبل المباراه هختم لك الفيديو ده: كذب المنجمون ولو صدفوا. اهم من ده قول ربنا سبحانه وتعالى: لا يفلح الساحر حيث اتى. لعيبه منتخب مالي اصلا للجمعه الثانيه على التوالي بتصليها جماعه وحاضر وسط الناس كلها، جيش بقى تقنعني ان الفوز النهارده كان سحر وبتاع. تونس تلحق بالسودان وتتأهل إلى مطار طنجة. الحقوا عصام الشوالي، حيفتح بلاغ في كل اللعيبة بتاعين تونس وهو جاهز لهم بالمرصاد. الحقوا عصام الشوالي يا شباب. يا أخي معقولة بس يا تونس؟ معقولة ما حرام عليكم؟ كرت أحمر على لاعب مالهم الدقيقة 26. انتوا كنتوا في أمس الحاجة للحكم ده من الدقيقة 89 بعد سجلتوا هدف الفوز وصفر طوالي، ما في داعي للأشواط الإضافية والإحراج ده. قامت مالي سجلت بضربة جزاء هدف التعادل، وصلت المباراة لضربة جزاء، وحدث ما لم يكن في الحسبان من فوز، وكان ممكن يكون متوقع مع الكارت الأحمر بتاع مالي لخسارة ضربات جزاء من مالي وخروج من دور ال16. يعني والله أنا ما أعرف تونس ديل يعني ليه الأداء ده سيء كده. فكده مالي حتلاقي السنغال في دوري الثمانية. أنا ما أعرف تونس يعني محظوظة ما لقت مالي لأنه أداء تونس ده كان سيء جدا صراحة يعني، ولا أنا ما أعرف الحاصل شنو، لكن خسارة وكده لحقت السودان. عمرك سمعت عن منتخب جاي يبطل على بقيه المنتخبات اللي في البطوله؟ اهو ده منتخب مالي. منتخب مالي حتى الان في هذه البطوله لعب 4 مباريات ما كسبش ولا مباراه يا مؤمن. اخرج منتخب تونس من دور ال16 بسيناريو يفقع. انا لو مكانهم والله العظيم انا هجلت 7 مرات في الماتش ده. في 4 ماتشات مسجل 3 اهداف وداخل مرمى 3 اهداف برضه، يعني هو بيفضل على نفسه هو شخصيا. الماتش اللي جاي عندهم في دور ال8 عندهم السنغال، وانا بقول لك اهو هيطلعوا السنغال بالسيناريوهات انا بقول لك هيبضنوا على جاكسون لحد ما يطلعوا السنغال. كان الله في العون يا جاكسون اخويا. اتغلبوا ازاي دول؟ التمانسة اتغلبوا ازاي؟ عرفوني اتغلبوا ازاي؟ اتغلبوا ازاي بعد السيناريو الماتش ده؟ اتغلبوا طلعوا ازاي؟ طلعوا ازاي؟ منتخب بيلعب ناقص لاعب، يعني انت بتلاعب 10 لعيبه وسجلت هدف في الدقيقه 90، خلاص انت كسبت. انت كسبت. في سيناريو احسن من ده يخليك تكسب؟ منتخب بينزل ناقص لاعب وانت زائد لاعب وتجيب هدف في الدقيقه 90، حاجه تجنن. المنتخب ده عذب التوانسه كلهم، عذبهم. الناس اللي ورايا دي اتعذبت. 12 مليون واحد اتقهروا. 12 مليون واحد تونسي انقهر لما انا وبطني وجعتني. بطني وجعتني من الخساره دي. ليه؟ السيناريو ما تتخيلوش. طرد في الدقيقه 25، خلاص انت بتلعب زائد 1 تخلص الماتش في 90 دقيقه وجبت الهدف في الدقيقه 89 و4 دقايق وقت بدل ضايع. عدى منهم 3 دقايق. الحكم الصفاره بوجه ايد طلعت كده ما تعرفش ازاي. ما عليك، خلصنا من دي. نروح في الوقت الاضافي نص ساعه. انت الاقوى، انت الاخطر، انت اللي تخلص، انت اللي تجيب الجون. جه الجون، جه الهدف، طلع اوفسايد. نروح لضربات الجزاء. مالي بتضيع، بتقول لك خلاص ما بنعرفش نشوط. خلص انت. يجي علي العبدي يشوطها في المدرجات. سيناريو جاحد. تقول لي تونس بعد السيناريو اللي بحكيه لك ده تونس تتغلب؟ مستحيل. مفيش مشكلة، نعيد من اول وجديد. مالي تضيع، تقول لك اتفضل اصعد. يجي التونسي يقول لك لا والله احنا مش هنصعد. احنا مش عايزين نكسب. احنا عايزين نقهر التوانسه، عايزين نخليهم يبكوا، عايزين نخليهم خلاص، نجيب لهم يأس. خلاص مفيش منتخب اسمه تونسي هيعدي ويخش لقدام. 20 من 2000 وكم لما خدوا البطوله من ساعتها تونس تصعد ب3 نقاط 4 نقاط وتطلع بدري. يجوا مضيعين، يجوا حدوته وفيلم. التوانسه بيمثلوا ازاي يخسروا، ازاي يطلعوا من كاس افريقيا. باين الجو برد، مش عايزين يفضلوا في المطره.
ضيعت مالي تاني. يخش بقى محمد علي بن رمضان. دخلنا بقى في الخمسة والخمسة. محمد علي بن رمضان دخل حطها في ايد الحارس. وهنا بقى خلاص مالي تقول لك لا خلاص بقى انت اللي منحوس، انت مش عايز تكسب تخلص الماتش. يعني منتخب بيلعب ناقص 10، بيلعب ناقص لاعب، وجا فيه هدف في الدقيقة 90 ويضيع ضربتين جزاء ويكسب. يعني منتخب بيلعب ب10 ودخل فيه هدف في الدقيقة 90 ويضيع ضربتين جزاء ويكسب. شر البلية ما يضحك. الله يكون في عون التوانسة. انا بقول لك الخسارة دي وجعت بطني. المنتخب التونسي ده منول الطرابلسي، واللعيبة دول ما يجوش في طيارة لتونس. دول يجوا ماشي، دول ما فيش طيارة تجيبهم تونس. دول يجوا مشي، دول لازم يتعذبوا زي ما عذبوا الناس اللي ورايا دي. الناس يا عيني من البرد والمطر في كذا. خلي بالكم انا بيني وبين الاستاد 20 دقيقة، بيني وبين الملعب 20 دقيقة. انا ما رضيتش اروح. ليه؟ لان منتخب تونس بيعمل حركات زي الزفت، حركات زي دي كده، حركاته جرعة، ما تعرفش هو قوي ضعيف. اصلا لو هروح وهتكسب ونفرح ونتنطط مع الناس، اما انا حاسس في جوايا حاجة ان تونس هتبخسنا. عارف لولا مراعي شعور الجماهير التونسية وخاصة في سيناريو الماتش كنت طلعت اتريق لكن شعور حبايبي التوانسة صعب. مشهد قاسي. بقول لك انا بطني وجعتني من الخسارة دي. لما التونسي ده تلاقيهم جالهم اسهال. الله يكون في عونهم، ده مش بطنهم هتوجعهم، ده هيجيلهم مغص. هم مش هيناموا الليله دي. التوانسه مش هيناموا. لو هتناموا قولوا لي. مش هيناموا، بقول لك مش هيناموا. حزن الحزن. ايه منتخب تونس اخر همه في الدنيا هو فرحه الشعب التونسي. منتخب تونس اخر مره فرح الشعب التونسي بتاعي كانت 2004 مثلا 2006. يعني اعتقد دي اخر مره منتخب تونس فرح الشعب التونسي. غير كده فرحه الشعب التونسي كانت قايمه على نادي الترجي، مفيش حد تاني. فبصراحه ما اعرفش، بس اللي انا متاكد منه كامبين لمنتخب تونس مخيبه جدا. اداء مزري في دور المجموعات باستثناء اول ماتش قصاد اوغندا اللي ضحكوا علينا فيه وفهمونا ان هم بيلعبوا كوره. بعد كده الماتشات كلها سايب في السايب. نيجيريا لعبت قصادها 10 دقائق ربع ساعه، تنزانيا خرجت قصادها متعادل، تلعب ماتش اقصائي قصاد 10 لعيبه من منتخب مالي متسرع. ما تحس ان اللعيبه دي مش مركزه مع بعض، مش مجمعه مع بعض. وغالبا بعد البطوله هتلاقي اقاله سامي طرابلسي، وهيجيبوا مين؟ اسم الله عليك، فوزي البنزرتي او نبيل معلول او اسمه ايه مهند الصغير، ولا اسمه ايه مهند صغير، ولا ما اعرفش اسمه ايه، اللي هو الشله اللي هم نفس المدربين اللي بيقعدوا يلفوا على الكره التونسيه. هم يعني انا بس مستني روشته اصلاح الكره التونسيه على يد نبيل معلول او فوزي البنزرتي. يعني انا من كتر ما قرروا قدامنا حفظناهم. لو وصلت معنا لغايه هنا ما تنساش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان يوصلك كل فيديوهات جديده مننا. والسلام.